صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ فين حنا غاديين اليوم؟ اليوم الحمد لله فرحانة. اليوم انا غادية للمغرب ان شاء الله، الله يوصلنا على خير حنا وجميع الناس. كاع شوف الضو كاع طفى، شي باقي الحال. هادي 5 ديال الصباح، راني خارجه اللي كنتسنى الطاكسي اللي دايرة معاه اللي غادي يوصلني للمطار. ها هو بقات شي 2 دقائق ويجي. باقي الظلام. وهذا خليكم معايا نصور لكم شوية ان شاء الله في الطريق وفي الطياره. الله يوصلنا جميعا على خير يا ربي. هو هذا انا وصلت للمطار، الصراحة خاوي. انا كنت خايفة يكون عامر، ولكن مع هاد شهر 9 والله الا درتها زوينة. فاش دخلها congé تا شهر 9، شهر 8 كان زحومات. ها انتم المطار خاوي. مع نيت عندي الطيارة مع 8 ديال الصباح، انا راني 6 راني في المطار، 5 خرجت من الدار. ايوا هو هذا، انتم معايا المطار كنوريكم خاوي. من بعد ما دفعت ال bagage ديالي بقات لي غير الشنطة صغيرة. الله يسلك الامور على خير وبخير، هذا هو الاهم. احنا وصلنا للمغرب وفاس، الصراحة المطار ديال فاس ما شاء الله، واحد الهواء كضرب.